عقدت دول ميثاق بغداد مؤتمرا في طهران لمكافحة الملاريا، وفي نادي جامعة طهران اجتمع الخبراء. وقد رئيس اجتماعات هذا المؤتمر الدكتور عطلة مدير منظمة مكافحة الملاريا في إيران. وحضر عن تركيا الدكتور قدري أولشي والدكتور دمير إيرل. ومثل باكستان الدكتور محمد حسين مساعد مدير معهد الملاريا في داكا. ورئيس الوفد الأمريكي الدكتور جي دبليو ماكدونالد من النقطة الرابعة في إيران. ومثل العراق الدكتور محمود إبراهيم مدير الطب الدولي في وزارة الصحة. والدكتور علي الحمامي المدير العام لمعهد الأمراض المتوطنة. وقد تفاءل الخبراء بإمكانية إبادة الملاريا من المنطقة خلال السنوات القليلة القادمة. خسر العراق قبل 2 مليون دينار نتيجة لتفحم الحنطة. وفي عام 1956 بدأت مديرية الزراعة بمشروع تعقيم الحنطة قبل بذرها. هذه الآلات تنظف الحنطة من المواد الغريبة، وهي تعمل الآن في الموصل وأربيل وكركوك وسليمانية وأبي غريب. وفي لواء أربيل عقدت دورة لتدريب المرشدين الزراعيين على كيفية إجراء عملية تنظيف البذور وتعقيمها بالمكاين. وبعد أن تنظف البذور من الشوائب تمزج بمادة مبيدة لهذا الوباء الخطير. وفي عام 1956 تم تعقيم 8188 طنا، وكانت النتيجة ناجحة، الأمر الذي أدى إلى إقبال الفلاحين إلى معالجة بذورهم قبل الزرع للموسم القادم. وهنا في أبي غريب تعمل مديرية الزراعة على تعقيم 400 طن، 100 منها لاستعمال المزارع التجريبية الحكومية، والباقي لبيعها وتوزيعها على الفلاحين. وفي نية مديرية الزراعة تعميم هذه العملية في جميع ألوية العراق. إن هذا المشروع سيحسن المحصول ويزيده زيادة هائلة ويوفر للبلاد أموالا طائلة. أحصت السلطات الكندية الحيوانات البرية التي تعيش في هذا المنتزه، ولما كانت هذه الحيوانات عجماوات لذا لم يكن هناك من داع لملء استمارات خاصة. وقد أحصل عدادون عوائل الدببة التي ترتع مرفهة في هذا الوادي. عداد يرفع بلطف ثعلبا صغيرا من حفرته. وقد وجد العدادون غزلانا تعيش آمنة مطمئنة. وهذه عائلة ثور لا هم لها إلا الأكل. ولما كان هذا النوع من الغزلان لا يعيش إلا على ضفاف البحيرات والمستنقعات، لذا وجب على العدادون أن يكملوا جولتهم في الزورق. جرت في نادي الحارث بطولة الناشئين لرفع الأثقال، وقد اشترك في المسابقة 12 رباعا ناشئا من مختلف النوادي في المنطقة الوسطى. عبد الجبار محمد الشيخ علي وزن الخفيف من نادي الحارث. رعى المباراة مع علي عبد المجيد محمود. جعفر الحاج عباس من وزن الخفيف يسجل مجموعة قدرها 225 كيلوغراما، وجعفر من نادي الهواة. حمزة جسام وزن الخفيف يسجل مجموعة قدرها 260 كيلوغراما، وحمزة من نادي قريش. هشام نصرت من نادي الهواة وزن خفيف الثقيل
يسجل مجموعة قدرها 230 كيلوغراما. محمد هاجي من الهواة وزن متوسط يسجل مجموعة قدرها 295 كيلوغراما. ومن نادي الحارث كاظم حسين وزن خفيف الثقيل يسجل مجموعة قدرها 297 كيلوغراما ونصف كيلوغرام. ومن نادي قريش صالح علي وزن الريشة يسجل مجموعة قدرها 262 كيلوغراما ونصف كيلوغرام. الجمهور في انتظار توزيع الجوائز من قبل فاضل عبد الجبار رئيس اتحاد رفع الأثقال. رشيد عبد علي الأول بوزن الديك. زهير إيليا الثاني بوزن الديك. صالح علي الأول بوزن الريشة. حمزة جسام الأول بوزن الخفيف. محمد هاجي الأول بوزن المتوسط. كاظم حسين الأول بوزن خفيف الثقيل. هشام نصرت الأول بنفس الوزن.